ياو كلمني ولد سمير هذاك شو بخة في الجنينة، قال يجيب تجبة ويجي بنكو شوية نحروا شوية الوقت. يدي انا نحروا الوقت نتاعك، يدي معاش وقت باش نطيب العشية يا القصي. علاش هكا صاحبي استهبلني يا اخي؟ يا خويا وصلني انا للدار وبرمسي انت ركس بحذاهم. يا باهي جبة باهي، نوصلك انت للدار، ركح القضية وطيب لنا العشاء وانا نبنك شوية بحذاهم ونجي. وينك القفصي جوك بيه؟ ماشية معاك صاحبي خدمة ال comique اللي تعمل فيها على اليوتيوب ولا صحانيك صاحبي؟ يا بخا قعدت كانت تعس على عندك ما تعمل في حياتك. يا بخا القفصي كان يلقى ال comique متاع قصص الانبياء، عرفتوا ال comique متاع قصص الانبياء؟ كان يلقى القفصي يبدل له السيناريو متاعه ويرده بالكلام الزايد. استغفر الله العظيم يا سميرة، والله ربي يهديك يا صاحبي. هيا اخويا انتم القاعدة متاعكم بيعة مقطعة، الكلها تقطيع وتريش، وفلانة عمل وفلانة تعديت ودرا شنيا. هيا اخويا خلينا نمشي نخلط على الجبة باش يطيب العشاء، نشوفوا يستحقنيش في حاجة. يا القفصي جبة باش يطيب لك العشاء يا صاحبي، ما تقوليش كذب عليك الكذبة. انا طباخة كبير وامي طباخة كبيرة، و déjà امي شدها الحس في الكوجينة، ولدتني في الكوجينة وتربيت من كوجينة لكوجينة، وكل لغة عاد هذاك. ولا كأنك حاضر يا سميرة، اللغة هذه الكل حكاها لي. يا القفصي صاحبي من الاخر ربي معاك الليلة صاحبي وكا، وان شاء الله ربي معاك يا صاحبي. هيا برا شاية طيبة الولاد، تو بعد شق الفتر نعملوا قهوة. قفصي صاحبي متاعك نعملها لك بالهريسة ولا ما تحبهاش حارة؟ شنيا نتاعي اللي باش تعملها لي بالهريسة جبة؟ ودي نحكي على البريكة متاعك صاحبي، تحب نحط لك فيها الهريسة ولا لا؟ شبيك يا خويا فهمتني بالغلط. يا لا لا جبة ما نحبش فيها هريسة. يا جبة بالله بتاعي يعملها لي بالهريسة ما يسالش. الله يبارك يا عم بو القفصي، وقل لي بلي تحبها من داخل مروبة نروبها لك ولا تحبها طايبة؟ وشنيا اللي نحبها مروبة من داخل وباش تروبها لي؟ اي احترم نفسك يا جبة. دي سبيكم انتوما عايلة هكا يا اخي مخاخكم ولا شنيا الحكاية دي؟ نحكي على العظمة اللي في وسط البريكة، تحبها مروبة ولا تحبها طايبة؟ سبيكم كل شيء تقراوها بالحبس يا اخي معايا في الدار هذي. يا جبة انا العظمة صاحبي نحبها مروبة ما نحبهاش طايبة. تدلل صاحبي قفصي، اوكا كان مثيرة راكم قعدتوا من غير عصير. والله يعطيك الصحة يا جبة، ما قصرتش يا وليدي، برا يرحم الأم اللي جابتك. يا جبة يا اخي طيب في الشوربة في مقفول، نعرف الشوربة صاحبي يطيبوها في طنجرة. تي لا يا القفصي يا ولدي، انا الثربة مثال صاحبي، هذيك ريتها كتزازة اللي شريتها من ال magasin، عبيت لها صاحبي المقفول هذايا، عبيته للفم بالماء وقصيت فيه برشا خضرة، قصيت البطاطا والسفناريا والفذل، حطيت له برشا خضرة قصيتها، وحطيت الدزازة تتسمط بالكدا في الماء، ومن بعد صاحبي نصب عليها المقرونة، دي مقرونة بالزيت قفصي، إيه مقرونة بالزيت، ما تركز قفصي، ما تركز ياسر في الحكاية هذي. هكا جبة معناها برجيع المو انا تصمت لي في مقرونة وخضرة ودجاج. القفصي صاحبي عاد اذا صاحبي تنحي طبلية واذا طيب في بلاصتك انت تفهم خويا وكاهو. يا القفصي هذي صاحبي ماكلة صحية، صحية هذي الماكلة صحية 100%، اسمها هفلي صاحبي، هذي ماكلة بالخضرة والزيت وكل شيء، اما هفلي هذي صاحبي ماكلة طبيعية naturelle يا القفصي، هذي عمبو القفصي بالسيخ عليها الماكلة هذي، هذي بستعذبك مش normal. هي صحيت يا جبة عايش ولدي الباي، حتى انا نموت على الماكلة الهفلي. يا بابا هفلي، حتى انت هفلي يا جبة. وشنيا العجينة هذيك اللي في الشقالة ايش تعمل بيها؟ هذيك صاحبي قريت لكم حسابكم هكايا بعد العشاء باش تحليه هكايا بحاجة حلوة، قررت باش نعمل لكم بالملسوقة اللي قعدت شوية يويو تحليو بيه في السهرية. يا بابا تسمع يا بابا تسمع، يويو باش يعملوا بالملسوقة يا بابا. هيا انا هاني ماشي للصالة، العوجة ذي راني ما نجموش، كي تيب العشاء عيطولي. هاي استنى يا القفصي هاني ماشي معاك حتى انا. يا تشابة انت صرفت يا وليدي، بالله شاي شوية كعك ورقة كانت تنجم تطيبهم لنا للسهرية. يا ذا اللي بيك عم بو القفصي، اما ذهب ربي تكلم تو قبل ما توفى الملسوقة، خاطر كنت باش نعمل بها الكل يويو، مو توا نعمل بها يويو وشوية كعك ورقة. اما اسمعني يا عم القفصي، لو كعك الورقة يجيب اللوز، واحنا ما عندناش لوز، عندنا كاكاويه وحمص. تحب نعمل لك بالكاكاويه ولا بالحمص؟ كيما تحب يا عم القفصي. تتصرف يا تشابا، اعمل بالزوز، اعمل بالحمص واعمل بالكاكاويه. عشويلتي الباي عجب. شنيا الريحة هذه يا قفصي؟ ايه والله عندك الحق يا بابا، ايه ذي ريحة حريق، ظهر لي العشية تحرق. ترى قوم يا قفصي برا فيس على الكوجينة، شوف شنيا الحكاية. يا جبا شنو هذا يا اخي، شو عملت من عمله؟ القفصي يزري فيسع صاحبي، فيسع كلم الحماية يا ودي، النار يدي الدنيا اتحرقت يا ودي، الدار كله راهي بس تحرق، فيسع يا القفصي. يا ولدي كيفاش شعلت النار هذه الكل في الكوجينة؟ وشنيا ريحة l'essence هذه يا جبا؟ الدزازة يا القفصي، الدزازة ما حبست التيب وما عادش وقت، لازم بس يزن يا اخي. زبدتها من المقفول وثبيت عليها شوية essence وعملت كيس، عملتها في بالي في مخي صاحبي بس التيب فيسع فيسع، معناها بس مبصمتها يا اخي. تعمل كي خويا دبوس l'essence ترسقت في الكوزينة وسعلت الدنيا الكل بالنار. يا تشبا بالله كعبت كعك الورقة اللي بالحمص قمرهم لي، وكل بريكة برس سمك زيد فيها شوية كبار. هيا انتوما كالعادة اللي عجبته الحلقة بتاع اليوم ما ينساش باش يعمل j'aime ويخلينا commentaire، واللي ماهوش عامل abonné يدخل يعمل abonné. هيا برا الناس.